هلا حبايبي، اليوم التجربة راح تكون كلش مختلفة يم بلقيس المطبخ اليمني، وبهذا المكان الجميل راح تستريحون بين ما يوصل طلبكم. هذا المنيو مالتهم كل الاطباق اليمنية موفريها، بس اليوم احنا جايين خصيصا على السمك. يا سلام على نظافة المطبخ. السلام عليكم شباب. وهنا راح يجهزون لنا المطبق سمك على طريقتهم الخاصة وبتتبيلتهم، وبهذا المنسف الصغير راح يجهزون طلبنا. هذه مقبلات المطبق العنبه شيء رئيسي، وهذا اجمل طلب يوصل لنا من مطبخ بلقيس. يا سلام على الشغل حلقوم، تعرفون انا استلذ من اكل بيدي. بسم الله وسهمكم العافية. يا سلام على الطعم. ابو حسين شلون الوضع؟ لان الطعم ما يتفوت. اذا سالتوني على سعر المطبق، قطعتين كبار مع التمن ب 13,000 دينار ويا المقبلات. هسه وصلنا على السمك المشوي، مطرها بدبس الرمان، نقول بسم الله. هذه احلى لقمة للمتابعين. اللي عجبني بالسمك المشوي نكهة الحطب مشبعة بيها والحموضه فد شي روعه، ونختمها بلبن عرب طعمه يخبل. اليوم كنا يم بلقيس المطبخ اليمني، عنوانهم كربلاء، حي الحسين، مقابل القاعة المغلقه، الشارع اللي يودي على ساحة علي الاديب، مجاور مدرسه نبي الرحمه. بهذا المكان موجودين. وهسه لا تنسون اللايك والاشتراك. تحياتي لكم.